تعرف حبيبي علو، انا جدي من مات نصبوله جادر من البصرة لبغداد، تصور 5 ايام بس ينصبون بيه ويداعتك. لا تدري، اني طلعت مشي من بغداد للبصرة وكانت الدنيا تمطر مطر، يعني اتصور 5 ايام بس تمطر وما تبللت. ولك هيك حكي؟ يعني انت جاي من بغداد للبصرة ومشي ومو متبلل؟ جا غير كنت تمشي جوا الجادر مال جدك. اخويا اخويا، ما يصير تضرب زوجتك في الشارع. وثاني شيء اكو مثل، يعني انت تاخذ هذا المثل، يقول لك: ضرب البهائم بالعصا وضرب النساء بالنساء. شنو قصدك؟ وضح. ما عليك بيه حبيبي، كمل ضرب. السلام عليكم، شلون الدكتور؟ وعليكم السلام، استريح، تفضل، شنو المشكلة اللي عندك؟ دكتور، انا اقدر اعيش في النار لحد ما يصير عمري 100 سنة؟ زين، راح اسألك كم سؤال. ايه تفضل دكتور، احكي. انت تدخن؟ لا، بعمري ما شربت ولا جيجارة. زين، انت تسهر على التلفزيون او الانترنت، تظل يعني الاوقات متاخره بالليل؟ ما عندي يعني تلفزيون، ما عندي انترنت، ما مشترك. زين، انت تحب بنيه تسهر على مودها؟ لا، ولا احب البنات ولا يحبوني. زين، تسهر ويا اصدقائك؟ ولا عندي اصدقاء، اصلا ما عندي اصدقاء. زين، تاكل اكل يضر بصحتك؟ لا، انا اكل كله صحي، نباتي اني. لك والله خبلتني، لا عاد تريد 100 سنة تعيش، شو الصخم بيها؟ لا أصدقاء تسهر وياهم، لا بنات تحكي وياهم، لا تبوع. والله يا أخي دروح، روح من هنا، دروح.